كلمة ما تسواش هي كلمة بنسمعها دايما كتير في يومنا. كلمة ما تسواش كتير مننا بتكسر خاطرنا ساعات. كلمة ما تسواش سهلة جدا ومعناها أحيانا بيبقى صعب علينا. كلمة ما تسواش هي كلمة في موضوعنا النهاردة. صلي بنا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يلا نبدأ الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اهلا اهلا يا حلوين، عاملين ايه؟ صباحكم زي الفل. اهلا وسهلا بيكم، نورتوني وشرفتوني. اهلا وسهلا بكل واحد شايفني جديد، اهلا وسهلا بالقدام، اهلا وسهلا بكل الناس، اهلا وسهلا بالطاقه الايجابيه، طاقه الحب والسعاده. اهلا وسهلا بيكم، نورتوني وشرفتوني. عايزه اقول لكم النهارده الروتين بتاعي روتين مش عادي. عايزه اقول لكم يا ريتني ما سبت المطبخ كده بالليل. طبعا كان عندي مواعين عايزه تتصفى، وكمان عندي مواعين عايزه تتغسل، وكمان عايزه اجدد شويه حاجات كده من الحاجات او الروتين اللي احنا بنعمله كل اسبوعين او كل شهر. هقول لكم دلوقتي انا بعمل ايه كل اسبوعين او كل شهر، يعني عموما على ما بزهق كده من الرخامه والترتيب والتنظيف والحاجات دي كلها. بس قبل ما ابدا الفيديو عايزه ارحب بكل اصحابي الجداد. عايزه اقول لكم ما تحكموش على قناتي من فيديو واحد، عايزاكم تحكموا على القناه بالفيديوهات اللي موجوده، لان في فيديو ممكن ما يبقاش مثلا تعبانه فيه قوي وسبحان الله كده، يعني فيديو عادي خالص، مش متكلمه فيه حلو او حاجه، من ضغوطات الايام فبيطلع. وفي فيديوهات صراحه ببقى تعبانه فيها جدا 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 وما بتطلعش خالص، رغم ان انا عامله فيها يعني حاجات جامده جدا. عايزاكم تاخدوا لفه كده على القناه وتصلوا بينا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ويا ريت لو القناه عجبتكم تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل الفيديو يوصل لكم، ولايك بقى على السريع على طول. صلى بينا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ونتكلم النهارده يا حبايب قلبي واحنا شغالين كده. طبعا هتكلم شويه واقول لكم انا بعمل ايه بالظبط النهارده. الكلمه بتاعتي اللي هي طبعا موضوعنا موضوع سهل جدا وموضوع بسيط، رغم ان هو فيه اتعاب كتيره جدا. اللي هي كلمه ما تسواش. ما تسواش ايه؟ لما مثلا تجيبي مثلا، يعني من ابسط الامور هنبداها بامور بسيطه. لما تكوني جايبه حاجه غاليه جدا وحد يجي في ثانيه كده وهي جديده لسه يقولك ايه؟ البلوزه ديت او الطقم ده او الكوبايه اللي انت جايباها غاليه دي ما تسواش الثمن بتاعها ده. فطبعا دي بتبقى كسر خاطر، يعني فجاه كده بتلاقي الدنيا يا جماعه، وتلاقي في واحد واتنين يقولوا لك كلمه زي كده فانت بتزعلي. طب ليه يا جماعه انتوا بتقولوا لي كده؟ ده انا جايباها مثلا ب1000 جنيه، لا ما تسواش غير يجي 200 جنيه. دي من ابسط الامور اللي ممكن تحصل، يعني من ابسط الحاجات، رغم ان البني ادم اللي قدامك ده عارف قيمتها. مثلا الحاجه الغاليه بتبقى باين عليها، فهو لازم يكسر خاطرك كده. هو يعني في ناس بتتعب جدا، يعني عايزه اقول لكم في ناس كتيره يعني بتحب الموضوع ده، بتحب ان هي تعمل فيلسوفه وفي نفس الوقت تكسر او تخسف بالحاجه الارض. ودي حاجه على فكره زعل جد، بتزعلني جدا جدا. يعني انا ساعات لما حد سالني عن حاجه ممكن هي تسوى مثلا 200 جنيه اقول لهم لا هي ب 300 جنيه، بحيث ان اللي قدامك يبقى مبسوط جدا ان هو جاب حاجه في نفس الوقت تمنها الناس شايفاها غالي ورغم ان هي رخيصه. هي بتبقى كده. وممكن برضو بتبقى في مواضيع تقولك يا ستي، في على فكرة كلمة ما تسواش ديت في حاجات كتيرة جدا، يعني ممكن تبقى بتصلح حاجات. يعني مثلا انا زعلانه من حد فقالت لي كلمه فتقول لي ما تسواش الكلمه دي، يعني مش سهل، مش بسهوله يعني ان انت تزعلي منها. فما تسواش الكلمه، يعني معناها يعني فاهميني. مش عارفه اوصلها لكم، بس هي يعني هي كده فاهمين. انا مش عارفه اوصلها قوي ولا ايه، بس عايزه اقول لكم هي الكلمه ديت المفروض ان احنا نجبر بالخاطر. يعني هي طبعا هي مرتبطه بكسر الخاطر، وطبعا هي مرتبطه برضو بان انت تكوني عندك يعني تجبري كده بخاطر اي حد قدامك وتقولي له ان الحاجه جميله وان الحاجه كويسه جدا. اللهم صل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. شطفت شويه المواعين بتوعي كالعاده، وبدات اني انا ايه، لو عندك شويه مواعين قومي بسرعه كده ايه اعملي معايا. حطيت شويه بريل على كرول الوان، وعلى طول بغسل اللي هو السلاسين بتاع البوتاجاز. انا صراحه قعدت اغسله كده اغسله فما عجبنيش، قلت لا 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 لا. انا صراحه زي ما انتم عارفين ومتعودين معايا ان انا شايله المسمارين اللي في العينين اللي قدام وبشيله على طول في البانيو، وبغسله من ورا وقدام، وبغسل الحروف اللي من داخل البوتاجاز علشان خاطر ما يبقاش في اي حاجه. صراحه انا جبت هنا الفرشتين اللي هم النحاس والالمونيا دي يجيبوا لي كل حاجه. هم صراحه هو نضف كده معايا، بس فاهميني بقى موضوع ان انت متعوده ان انت تشطفيه في البانيو وما يبقاش في اي حاجه خالص. دي بقى لما بتتعودي عليها ما بتعرفيش تعملي بدلها. المهم انا بقى هنا عملت بالفوطه كده، قلت لا يغير معايا، لا هو ما فيش غير الموضوع ده. ومسحت طبعا الحروف بتاعتي على طول عشان تنور، لان الحروف دي لما تفضل منوره بحس ان البوتاجاز كله نظيف.
اللهم صل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. طبعا الحاجات اللي هي جوه ديت بتتعبني نفسيا، فلازم ان انا اعملها على طول عشان تفضل ملمعه كده وحلو تمام كده. البوتاجاز برجعه تاني مكانه، وطبعا ما بحطش برضو اللي هو المكان بتاعه، علشان خاطر يعني ما بحطش المسمارين اللي في العين اللي قدام الطرفه دول، علشان خاطر بشيله زي كل شويه. وعلى فكره مش خطر ولا حاجه، انا ده بقى برجعه مكانه، واللي هي بتوع الاشعال الذاتي دول بيطلعوا خلاص، مفيش اي مشكله. طبعا العيون عندي هنا انا طبعا بعملها بالورق الاستريس زي ما انتم شايفين، وطبعا بتبقى من تحتيها احيانا بيبقى نظيف، واحيانا بيبقى مثلا ايه الحروف بتبقى شويه، بس صراحه من ساعه ما صنفرتهم صنفره جامده وهم نضاف معايا، واللون الالمونيا بتاعهم رجع زي الاول، مفيش اي حاجه. فانا كحمايه يعني ليهم، وكمان الالمونيا ده بينور قوي البوتاجاز، فطبعا لازم احطه تمام كده. طبعا الموضوع ده بيتعمل حسب استهلاكك للبوتاجاز، يعني ممكن تعمليه كل اسبوعين، ممكن تعمليه كل اسبوع، فحسب الاستهلاك بتاعك ونظافة البوتاجاز وكمان المحافظة فيه. انا بصراحة عايزة اقول لكم انا بحافظ على البوتاجاز، يعني وهو والنار شغالة بشيل الحلة او الحاجة اللي محطوطة على النار علشان خاطر انضف تحتيها لو طرطشت او حاجة. طبعا برضو المحشي والحاجات دي بعملها في حلة اكبر يعني من مساحتها، عشان ما توقعليش حاجة خالص على البوتاجاز. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عايزه اقول لكم بقى بعد التعب ده كله اوعوا تقولوا انا ما تعبتش، ما تسواش الفيديو 20 دقيقه على حبه الحاجات دي، لا لا، يعني اجبروا بخاطري كده وخليكم شطار واعملوا لي لايك. نفسي الفيديو كده يوصل ل 500 لايك يا بنات والله، نفسي نفسي نفسي. اللهم صل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. على فكره في واحده برضو كلمتني كانت بتقول لي انا اكبر مني سنا من الجيل القديم، طبعا انت على دماغي وعلى راسي، طبعا مش جيل قديم ولا حاجه، احنا كلنا بنتعلم من بعض. وبتقول لي انت قناتك عجبتني جدا، عايزه اقول لك كلامك ده كان على قلبي زي العسل، شكرا ليكي وشكرا لحضورك معايا ومتابعتك ليا على القناه، ده شرف ليا والله. وحب كده اقول لك يعني انت بصوا يا بنات، انا بحب جدا جدا تعليقات، بحب التعليقات الايجابيه جدا. عايزه اقول لكم ببقى مبسوطه، ببقى فرحانه من منى ومن جنى من كل حد بيكتب لي كومنت حلو. جزاكم الله كل خير ان انتوا تجبروا بخاطري، هو ده بقى جبر الخواطر اللي بيبقى فعلا من القلب للقلب كده. بحس ان اللي بيكلف نفسه يكتب لي كومنت حلو جدا في القناه، خلاص يعني هو نزل مش حط لايك ومشي في الفيديو، لا هو صراحه عمل لي كومنت وكتب لي، يبقى اكيد حط اللايك. اللهم صل على حبيبنا مصطفى، وربنا كده يدومكم نعمه دايما في حياتي. شايفين بقى البوتاجاز نور ازاي؟ الله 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 الله. بص بقى العيون هنا انا ساعات بنقعها في ملح ليمون وشويه خل، وبسيبهم بس شويه صغيرين على ميه سخنه، والاقيهم بيرجعوا ان لونهم نحاس من الاول تاني، زي ما انت شفت العين اللي في النص كده، بس صراحه بيرجعوا يسمروا تاني. فانا النهارده يعني مش عشان ما غيرتش الوش بتاع البوتاجاز اللي هو اللي فوق الازاز، فقلت لا خلاص كده انا ايه هسيب الدنيا زي ما هي تمام. ابدا بقى اعمل ايه، ادخل على الرف التاني. الناحيه التانية بقى من الرخامه، صراحه انا عايزه اقول لكم انا كل فتره بغير الطقم اللي هو الاكربال بتاعي ده، علشان خاطر ايه النفسيه بتاعتي تتظبط وكده. بقالي فتره طويله، يعتبر بقالي سنه تقريبا، او مش سنه يعني مثلا 3 6 شهور 7 شهور، معلقه على اللون البينك ده. فصراحه لا انا زهقت، يعني انا زهقت وعايزه اغير كده. هو ده ابيض ابيض بس صراحه يعني برضو لازم يكون فيه وضوح كده. المهم عملت بقى اللون اللي هو اللبن الفاتح ده، وبرضو صممت ان انا ايه اظبطه كده تمام. يعني شلت ده حطيته في البوفيه. طبعا النيش انا لغيته، كلكم عارفين، اللي مش متابعني ومتابعني جديد يعرفوا بقى ان انا لغيت النيش وعملته دولاب اطفال تحفه جدا. ارجعوا للفيديوهات بتاعتي هتحكموا عليها وهتعجبكم كتير جدا. هنا طبعا الرخامه بتاعتي كانت سمرا يا بنات، فطبعا اللهم صل على سيدنا محمد، انا عملتها بالستيكر الابيض زي ما انتم شايفين، منوره المطبخ وشكلها حلو جدا جدا. ويا بخت بقى اللي عنده رخامه من الرخامات العاديه ويعملها بقى باللون الابيض زي ما انا عاملها كده طبعا الستيكر الالماني لا يغنى عنه، حلو جدا وعملي. وبرده ما بصوا هو مش بيتقطع بقى، يعني انا مثلا غصب عني السكينه وقعت جامد بدل ما تقع عليا مثلا فبزقها كده قامت قطعاه، يعني هو مش حاجه يعني جامده، بس صراحه كمسح وتنظيف وان هو ما بينزلش تحتيه ميه دي حاجه جميله جدا. اللهم صل على حبيبنا مصطفى. بجيب بقى طبعا كرول الالوان، طبعا كرول الالوان حلو جدا عشان ما يبهدليش الهدوم، وفي نفس الوقت بيدي ريحه حلوه ورغوه وكمان عاليه جدا. طبعا الرغوه مش باينه خالص في الابيض، كانت بتبان في الاسمر الاول بس دلوقتي لا، بس مش مشكله صراحه. بس انا مبسوطه جدا جدا ان الرخامه البيضاء صراحه منوراني المطبخ كده ومخلياه زي الفل. طبعا بقى جبت هنا فوطه كبيره ناشفه نظيفه، فايه كنت طبعا الفوطه دي عاملاها من بقايا الفوط اللي عندي، وعامله لها حرف كده من الحاجات اللي هي اللي كنت الاول بعمل حاجات جديده كده اشغال يدويه في القناه،
فصراحه كانت عمليه جدا، حطها معلقه على طرف المطبخ، اما بخلص بنشف فيها او جاله مكالمه او حاجه بنشف فيها. لو انت عندك فوطه او حاجه تعمليها بقى كليد. المهم هنا عملت بقى البتاع بتاعت الكوبايات ورجعت كل حاجه مكانها، بس بتعديلات بسيطه مني. يعني انا عدلت شويه حاجات كده بسيطه. طبعا رول المناديل ده كبير على المناديل التانية، فحبيت بقى. وكمان غسلت اللي هي بتاعه البتاع ده. هنا بقى شلت الوردتين اللي هم السيليكون، وحبيت ان انا احط الحاجات دي تاني زي ما كنت حاطه في الاول. كان صراحه منورين المطبخ الاول والرخامه كانت سمراء، فعملت بقى هنا الحاجات دي. قلت اما اجرب كده. طبعا برجع كل حاجه مكانها. بصوا الفازات والحاجات اللي هي الديكورات الحلوه بتاعتي دي، عايزه اقول لكم انا حباها جدا في على المطبخ. ايه رايكم فيها؟ برضو رايكم يهمني جدا. وهنا بقى في الزاويه الجميله دي، طبعا العجانه انا شلتها. طبعا لو انتم متابعيني طبعا شلت العجانه لان بتاخد مساحه كبيره جدا في الرخامه. فطبعا ما بحبش الزحمه كتير. هو في حاجات كتيره بس مش كبيره، يعني صغيره، مساحتها صغيره. جبت هنا صينيه بدل ما كنت حطاها كديكور كده، حطيت صراحه عليها الكاندي كار ده، وحبيت ان انا انظم كده وحطيت فيها الورده. وبصوا عايزه اقول لكم بقت جميله جدا. على فكره انا عملتها كده وما كنتش مقتنعه بيها خالص، فبعد كده بقى ايه اقتنعت بيها. هنا طبعا كان في طرطشه بسيطه خالص من الزيت، البقع الزيت ديت على البتاع ده، على الطوب الحجري ده. بصراحه شلتها على طول بالسترس وكانت حلوه جدا. بفوطه ناشفه كده بتطلعيها من الطوب الحجري ده، الفوم ده. عايزه اقولك على فكره عملي جدا. كنت جايباه من الرخيص مش من الغالي ولا حاجه، بس صراحه عملي. بقالي تقريبا الوقت داخل في سنتين وما غيرتوش، ومش عارفه اغيره. اعمله ايه؟ يعني انا نفسي اغير الحيطه دي بس مش عارفه اعملها ايه، ومش عايزه ارجعها لاصلها. لان طبعا السيراميك ده مش ماشي مع انا عايزه ابيض، عايزه حاجه ابيضه، مش عايزه لون السيراميك يعني. هنا برجع الطقم والحاجات بتاعتي الجميله التانية ديت، واظبط كده الدنيا زي ما انت شايفين. صراحة بتبسط جدا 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 لما اعمل القلبان بتاع المطبخ ده. بموت في القلبان. بصوا بحس براحة، يعني عارفة ان لو شلت سجادة ومسحت تحتيها خلاص كده نفسيتي بتبقى اتظبطت وارتاحت خالص. هنا بقى باخد المناديل اغسلها على طول وبرجعها وهي مبلوله. اصلا الجو حر بتنشف في ثانيه. طبعا انا كنت مشغله المروحه جنبي. عايزه اقول لكم الجو كان حر موت موت موت. يعني عايزاكم تعملوا له لايك كبير جدا لان تعبت جدا جدا في الفيديو ده. عايزه اقول لكم تقريبا انا كنت داخله تقريبا الساعه 9 الصبح طالعه. طلعت شويه صراحه بامانه الساعه 12 ونص، صلي الظهر وقعدت شويه وبعد كده رجعت كملت تاني. يعني خدت الفيديو ده على مرحلتين من طول النهار. طبعا انا بجري الفيديو تقريبا واخد معايا يجي ساعتين وشويه تصوير. عايزه اقول لكم يعني ساعتين وشويه تصوير دي حاجه صعبه جدا يعني. المهم لايك بقى وتشجيع جميل جدا ليه. وكمان للقناه اهم حاجه يا جماعه. القناه عايزه اقول لكم ما تحكموش عليا من فيديو واحد، خشوا شوفوا كذا فيديو، احكموا على القناه بعدها اذا كنتوا هتشتركوا ولا لا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا بدات هنا من اليمين زي ما انتم شايفين. خلاص كده الجو بقى حلو جدا جدا جدا. عايزه اقول لكم مش عارفه التليفون بتاعي بيترقص كده ليه، مش عارفه، مش عايزه اصور او حاجه. المهم البوتاجاز والدنيا بقت زي الفل. جبت بقى طقم البهارات تاني برضو، مسحت تحتيه وفوقه كده. والاسترتش العملي على فكره، الاسترتش اللي انا حاطه ايدي عليه ده طبعا بغيره كل اسبوع او حاجه اول ما بيتبهدل. هنا برضه غسلت المناديل وبرجع ان انا امسح البرطمان. حاطه طبعا الفوطه الصغيره دي حاطه فيها نقطه كرور من الالوان، وبمسح كده اللحوسه بتاعت ايدي كل ما بمسك البرطمان يعني. المهم هنا بنضف الحمد لله. عايزه اقول لكم ريحه الكرور الالوان حلوه جدا، ما بتبقاش وحشه في الاكل ولا حاجه. قصدي يعني ما بتبقاش وحشه في الحاجات اللي انا بعملها للاكل. طبعا هو مش حاطه كرور قاسي يعني، ده نقطه صغيره في الفوطه كلها ان هي تمسح اللحوسه بتاعت ايدي. كده بقى البرطمانات بقت بتلمع وشكلها حلو. نبدأ بقى من تحت الخل والزيت والكلام ده كله. نبدأ نظبط شوية الخل والزيت بتوعنا كده عشان خاطر بقى شوية فول شوية بيض، الحاجات اللي هي بتتعمل بزيت خفيف دي. عايزة اقول لكم بتبقى حلوة جدا. كنت صراحة عايزة استغنى تماما عن البتاع اللي هي بتاعة الزيت دي، بس رجعت لها تاني. قلت لو حطيت الازازة كده مثلا، انا اتعودت ان انا احط الازازة الزيت في برطمان، في شوية كده هغيرها برضو. يعني انت تلاقوني كل شوية بغير اصلا مكان الحاجات دي. هنا كمان جبت السترس وعملت برضو الحته دي لان كان عليها شويه نقوط زيت، لان دايما بحمر الناحيه دي. وطبعا جبت هنا بقى العلبه الصغيره اللي حاطه فيها الولاعات وكده. طبعا برضو غسلت البتاع بتاعت اللي تحت المطبقيه دي. عايزه اقول لكم برضو جبت الاطباق بتاعه الطقم اللي هو لونه لبني مع الفناجيل. برضو ما انا شلت الاطباق دي، ما انا مش هحط كل الاطباق، مش هغير ناحيه مثلا وناحيه تانية، لا برضو في الاكل بتاعي يعني، في الاكل وفي الشرب والكلام ده كله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عايزه اقول لكم بقى تكتبوا في الكومنتات نتكلم ايه في المره الجايه، عن موضوعات ايه.
علشان خاطر الموضوعات بجد بتبقى حلوة جدا، بتبسط جدا. عايزين نتكلم بقى شوية عن دخول الدراسة وتربية أولادنا، وفي مواضيع كتيرة جدا جدا ببحث عنها الوقت عشان أقدمها لكم بطريقة لطيفة وطريقة ظريفة طبعا. كنت عايزة أقول لكم فعلا الكلمتين اللي أنا اتكلمتهم في أول فيديو عن كلمة ما تسواش. ما تسواش الحاجة اللي معاكي دي، ما تسواش البني آدم ده. لا، البني آدم ده ما يسواش عندي في الحياة، لا برضو غلط. كل الكلمات اللي هي من ناحية الطاقة اللي هي السلبية جماعة، غلط غلط في حياتنا، بتكسر بخاطر الناس دي. بتبقى طبعا الموضوع ديت بتبقى زي ما انا قلت لكم مرتبط جدا بالخواطر، فغلط ان احنا نكسر بخاطر حد. فنتقي الله كده في بعضينا ومنتكلمش عن حد، ودايما نمدح اي حد قدامنا حتى لو بصوا نمدحه، بس مش ما نطلعش الطاقه يعني ما نقولوش كل حاجه وحشه كده اوبشن في وشه كده. لا، ممكن لو كان مثلا اللون ده كان هيبقى احسن عليك كده، او لو كنت جبت دي بدل دي كانت هتبقى احسن كده. لكن ان احنا نقفل الحياه كده مره واحده على حد صراحه بتزعل. فبلاش نزعل حد، ده الدنيا بسيطه جدا، الدنيا بسيطه جدا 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 فوق ما تتخيل. يعني انا عشت تجربه صعبه جدا جدا السنه اللي فاتت في المستشفيات طبعا. كتير عارفين منكم وفي كتير لا. فعايزه اقول لكم التجربه ديت حسستني اني انا كبرت 50 سنه. حسيت ان الدنيا ما تسواش ان احنا نغلط فيها. حسيت ان الدنيا فعلا يعني فانيه فانيه بجد، يعني مش تسواش اي حاجه. ما تسواش ان احنا نزعل من حد، ما تسواش ان احنا نكسر بخاطر حد، ما تسواش ان احنا نتكبر على حد ولا نتعمل على حد. لان من الصعب جدا جدا ان احنا يعني مش يعني بصوا، هو سهل جدا ان احنا نعمل اخطاء كتير، بس صعب ان احنا نغفر لها. او فهو ربنا طبعا سبحان الله يعني غفور رحيم، بس احنا ذات نفسنا في اخطاء بنقع فيها بنفضل كام سنة نصلح فيها. فبلاش نقع فيها من الاساس عشان خاطر ما نرجعش نزعل ان احنا عملنا الغلط ده كله. فربنا نستعين كده دايما بالله ونستغفر ونقرب من ربنا، وبحيث ان مفيش اي حاجة في اي حاجة ان احنا يعني ايه تزعلنا يعني، ولا نزعل اللي حوالينا. دي يمكن احسن حاجة ان احنا ممكن نعملها، ولا نزعل حد. يعني تتجنب الناس، فعلا التجنب من الناس دي حاجة روعة جدا. لما تتجنبي الناس بتلاقي نفسك ما بتغلطيش، ما بيحصلش مشاكل، ما تعشميش في حد كتير، لان الحد ده ممكن يبقى هو سبب حسدك، هو سبب آه يعني بصي هو سبب حاجات كتيرة جدا في حياتك. فولا تقربي من حد قوي ولا تبعدي من حد قوي. شفت صباح الخير يا جاري، انت في حالك وانا في حالي، هو ده الموضوع، ده احسن حاجة واحسن سيستم الدنيا ماشية عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يا رب ما تزقوش منه، ابقى خفيفة على قلوبكم كده يا رب. هنا بدأت ان انا اغسل الحوض ونضفته ولمعته وعملت المطبقية البلاستيك الصغيرة اللي فيها المعالق الصغيرة. طبعا انا حطاها معلقاها علشان خاطر طبعا البتاع بتاعت المعالق الكبيرة كبيرة، فالمعلقة صغيرة بتغطس فيها ما بتبانش. هنا مسحت بقى الستاند ده ورجعت كده الورد مكانه، وحطيت بقى ايه، عايزه ارجع الكوبايات المجات البيضه تاني. عايزه اقول لكم صراحه المجات البيضه كانت عاجباني جدا جدا هنا في حباها هنا يعني. طبعا كده، وطبعا الفراشه دي بقى بدل ما تبقى بينك عملتها اللون اللي هو اللبني ده عشان تبقى شكلها حلو. اسفه جدا للتصوير ده، الزرار بيضغط الستاند بيضغط على الزرار، اسفه جدا. بصوا بقى التنشيف ده يا جماعه عامل اساسي جدا في المطبخ على فكره. لمعتي وغسلتي ولمعتي الدنيا تبقى معاكي تمام. اهم حاجه اهم حاجه فعلا التلميع. بص بقى الرخامه بقت جميله ازاي. طبعا علقت بقى هنا على ديك الرومي بس صغير، بس ايه جبار بصراحه. ما عرفتش اصوره لان كان الدنيا حر، قلت مش مشكله النهارده ان انا ايه اصور. شلت السجاده بتاعت المطبخ وطلعتها في البلكونه كده عشان تتشمس. يعني بقالي فتره صراحه ما بطلعهاش وما بتتبلش على فكره. في ناس تقولي ممنوع سجاد في المطبخ، بس على فكره السجاد اللي في المطبخ حلو جدا، ما بيخليكيش تلحوسي الشقه خالص، وبالعكس ده مريح جدا جدا. المهم هنا بدات ان انا عشان انضف اكمل بقى تنظيفه التعميقه الحلوه بتاعتي دي، ان انا ايه اغسل بالكورول كده والبرسيل جل والحاجات الحلوه دي، علشان خاطر تبقى في نعناشه حلوه كده. طبعا اوكسي مش برسيل، انا بستعمل اوكسي يا بنات واريال جل. عايزه اقول لكم ريحته روعه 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 جدا. هبدا بقى انشف والمع علشان خاطر واسيب الدنيا تنشف شويه، بعد كده افرش السجاده. الرغاوه والحاجات الحلوه والنظافه، عايزه اقول لكم انا يعني انا وانا بمنتج كده حسيت ان انا شميت ريحه النظافه تاني.
رغم ان والله مطبخي لسه يعني حالا نظيف ورايق وهادي كده، بس برضو يعني المونتاج حاجة والحقيقة حاجة. اكيد انتوا حاسين بريحة النعنشة اللي في الاخر. الدنيا حر، بس صراحة خلاص كده يعني الدنيا بقت تمام الحمد لله. بلمع كده. عايزه اقول لكم المساحة ديت برضو حلوة جدا للسقف والارضيات والحاجات الجميلة جدا. بدأت هنا بقى ان انا امسح بقية المطبخ بقى من تحت، نقط مية طرطشت عليه، حاجة طرطشت عليه. ببدأ ان انا امسح بقى واظبط الحاجات دي. وكمان ما بنساش بقى ايه الرفوف والايدين والحاجات اللي دايما ايدينا فيها دي، عشان خاطر مبقاش في اي لحظه. على فكره انا كنت يعتبر يوم ويوم او يومين بمسح على طول اللي حوالين اللي هو تحت الحوض والحاجات اللي ايدي دايما بتيجي عليها. وهنا على طول بقى طبعا البوتاجاز برضو بنضفه تنظيفه كده بالايه، بالبتاع بتاع الازاز، والدنيا تبقى معايا تمام كده. الدنيا بقت هنا تمام. همسح بقى بقيه المطبخ والدنيا هتبقى برضو زي الفل. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا بينا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا رب النهارده يكون الروتين بتاعي شجعكم، وقدرت افيدكم باي معلومه، وقدرت حتى لو موضوعنا او اي تشجيع كده. يلا بقى، لو وراكي شويه مواعين، وراكي حاجه مكسلاها، اسمعي الفيديو وانت بتغسلي في المطبخ، وانت بتمسحي المطبخ، وانت بتعملي اي شيء. شيلي كوبايات وحطي كوبايات، ما تشيليش على الجنب لحد ما يتكسروا، لا غيري كده عشان الطاقه الايجابيه تفضل في البيت وفيك وفي كل حاجه. شايفين بقى المطبخ؟ الله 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 على الريحه. انا طبعا سايبه السجاده لاخر النهار خالص. عايزه اقول لكم المطبخ فعلا ريحته من ريحه الكرول كده الله عليا، انتوا فاهمين الحاجات الحلوه دي. هنا خففت شويه حاجات من على الحوض، نزلت الفرشه ونزلت الستاند اللي هو كان اللي بتحط عليه والحاجات التانية دي. حسيت ان الدنيا كانت زحمه، لو رجعتوا سيكه كده ورا هتلاقوا ان انا شلت حبه حاجات، فحسيت ان الدنيا اهدى شويه. طبعا هنا الصينيه والحاجه بقى جميله. بحس ان المطبخ بتاعي ده هو الحياة بتاعت المطبخ، هو بتاعت حاجات الشقة كلها. يا رب ما تكونوا زهقتوا مني ولا مليتوا وكده. يا رب اشوفكم دايما سعداء، واشوفكم على خير دايما في فيديو جديد ويوم جديد وروتين جديد. يا بنات بالله عليكم تعملوا شير كتير للفيديو، عايزاكم تعملوا شير كتير كتير للفيديو، علشان فعلا فعلا تعبت في الفيديو ده جدا. وعايزاكم تقدروني باللايك، نفسي الفيديوهات بتاعتي تعلى شوية. اشوفكم على خير في فيديو جديد وروتين جديد. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.